هختم كلامي معايا سيادة اللواء مصطفى كامل. دايما بنقول شعار تحية للقوات المسلحة، ودايما بتتقال عشان نقول ايه هي القوات المسلحة اللي موجودة. وين خالص؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القوات المسلحة هي معقل الرجال، سواء وافق المنافقون أم رفضوا، فالقوات المسلحة معقل الرجال. والقوات المسلحة هي شعب مصر، فالشعب المصري هو مصنع الرجال. أنا بشكر أصحاب الدعوة لهذا المؤتمر، لأن هو ده شعب مصر. ولازم أبلغ الناس كلها إن المؤسسة العسكرية ليس منا غادر ولا خائن. لما طلعوا إشاعة إن الفريق السيسي احتجزوا المشير طنطاوي في أوضة والفريق السيسي أقصى من اليمين، ده كلام هالفطة وقلة أدب، لأن جيش القوات المسلحة ليس منا غادر ولا خائن، ولكن عندنا الوفاء، الرجولة والوفاء. رسالة للفريق أول عبد الفتاح السيسي، قال صلى الله عليه وسلم: من طلب إلى شيء أعين عليه، ومن طلب شيئا وكل إليه. وإحنا النهاردة جايين باسم الشعب المصري كلنا بنطلب الفريق أول عبد الفتاح السيسي رئيسا لمصر. قبل ما أبدأ كلمتي، أنا سعيد جدا النهاردة أن يحضر هذا الجمع المجموعة المشرفانة كلها. أنا ما أعرفش أسامي الناس كلها، لكن أنا بعتبر الأستاذ عزة عليلي مش ممثل. انا والله بقول من قلبي هذا الكلام، هذا الرجل مش ممثل، والمستشارة تهاني الجبالي مش امرأة. الناس دول يا جماعة والله العظيم رموز مصر، رموز مصر فعلا. هذا الرجل انا اعتقد ان هو جواه الاصل المصري، الاصل المصري اللي محتاجينه النهاردة. محتاجين كل واحد مننا يبقى دمه حر، دمنا يكون حر عشان مصر. جيشنا يا فخر العرب، جيشنا يا فخر العرب، كل العالم عرفوك. حامي لوطنك مات هاب الموت، حامي لوطنك مات هاب الموت، حامي لوطنك مات هاب الموت، حامي لوطنك مات هاب الموت. مسلم مسيحي من وراك يحموك، مسلم مسيحي من وراك يحموك. قالوا عليك إشاعات بالكذب والجبروت، لأجل ينساك التاريخ والشرفة ما ينسوك. قالوا عليك إشاعات بالكذب والجبروت، لأجل ينساك التاريخ والشرفة ما ينسوك. ما يهمك يا جيشنا، ما يهمك يا جيشنا حتى ولو أهنوك. دول أشباه رجال، دول أشباه رجال، وانت يا بطل كالحوت، وانت يا بطل كالحوت، أبدا يا بطل كالحوت، أبدا يا جيشنا، ابدا يا جيشنا. عيني ما تبكي عليك، انا ببكي على غدر الزمان اللي جعل للندل صوت، اللي جعل للندل صوت. ابدا يا جيشنا، ابدا يا جيشنا. عيني ما تبكي عليك، انا ببكي على غدر الزمان اللي جعل للندل صوت. افخر يا مصري، افخر يا مصري، افخر يا مصري بجيشك، افخر يا مصري بجيشك، ولا تنحنن صعلوك، ولا تنحنن صعلوك. سينا شهد علينا، سينا شهد علينا، على دم اخويا وابوك، على دم اخويا وابوك. سينا شهد علينا، على دم اخويا وابوك. افخر يا مصري بجيشك، ولا تنحنن صعلوك. ده مهما طال الزمان بسيف الاصيل هيموت. جيشنا يا حصن العرب، والله عيب يهنوك، والله عيب يهنوك. وانت يا ام الشهيد، وانت يا ام الشهيد، وانت يا ام كل شهيد على حق، خرج ابنك يدافع عن تراب بلده بحق. من ابنك، من ابنك اتعلمنا كيف الموت يتحب، اتعلمنا وقت الشدة نهب،
اتعلمنا ندوس الصعب، نمد الخطوه ندق الكعب، اتعلمنا شاهدنا يبقى عريس، اتعلمنا شاهدنا يبقى عريس، اتعلمنا يوم ذكراه نرقع زغروطه نكوي بيها كل الظالمين. ابني ما ماتش، ابني بيصرخ ليل ونهار، اوعى يا ابويا تضيعوا مصر، اوعى يا ابويا تضيعوا مصر، اوعى يا ابويا تضيعوا مصر. ابني بيصرخ ليل ونهار، اوعى يا امي تقبلي ديا ولا يقولك حج هدية، ابنك مات برصاص الغدر. ابني وابنك عظم ولادنا، عظم ولادنا، نلمه نسنه نصنع منه مدافع وندافع عن مصر الغالية أم الدنيا، مصر الغالية أم الدنيا، مصر الغالية أم الدنيا، مصر الغالية أم الدنيا. ولاجل السيسي ما هو حبيبي، مصر الغالية أم الدنيا وقد الدنيا، مصر الغالية أم الدنيا وقد الدنيا، مصر الغالية أم الدنيا. يقولوا فقيرة نقول دي أميرة، يقولوا فقيرة نقول دي أميرة. مصر يا غالية يا أحسن ناس، ينباس ترابك ينباس. شكرا يا فندم. عاوز اختم كلمتي بعد هذا الكلام الجميل ان